حبوب أعصاب تروق، لا، حبوب للاكتئاب خطرة يعني، مش إنه، وعم بقولها بكل صراحة لأنه ما في شيء خبيه. نحن ببلد شوي صعب صار، وب ال environment تبعنا كله دير من دارنا يعني كله صعب صار. يعني أنا إنسان بيعتل هم كثير، يعني إذا إنسان.